بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. مرحبا بكم شباب في فيديو جديدة. اليوم باش نحكيو على listes. حكينا الحلقة اللي فاتت على booléen، ان شاء الله تكونوا فهمتوها. نحكيو اليوم على listes. باهي. ال liste قالك هو data structure in Python that is mutable. mutable معناها نجمو نعملو عليها des modifications. déjà بعدها زاد وضح لنا وقالنا or changeable ordered sequence of elements. Each element or value that is inside of a list is called an item. Donc أي كل élément موجود في الليستة يتسمى item. Just as strings are defined as characters between quotes, lists are defined by having values between square brackets. قال لك كيما string، معناها باش نعملو string نحطها entre deux côtés deux guillemets. هوني نستعملو زوز معقفات كي نحبو نعملو définition نتاع liste، déclaration نتاع liste. Donc نجي انا هوني كيما نشوفو ال type نتاع زوز brackets، يتسميو بال anglais، بالعربي معقفات. نعمل ال type يخرج لي راهي liste. كيف كيف عندنا liste example. Donc انا عملت variable هوني اسمها liste example تساوي زوز معقفات، هو قراها liste هذيك كيما نشوفوا لهنا. والا فما دي طريقه اخرى اني liste نعمل تساوي liste، هذه تتسمى built-in function كما حكينا عليها في الفيديو اللي فات. Donc type نتاع liste، donc هوني اخذينا ال liste هذيك وعبيناها بحاجات. ال liste تنجم تاخذ des valeurs مختلفين، مش بالضرورة حاجات من نفس ال type. Donc هوني عندنا deux strings، mathematics، chemistry، 100، 200، 300، 204. باهي، donc الحاجة الاولى انه انا كي نحب نعرف طول ال liste اش نعمل؟ شفنا ال len، ال len شفناها في string اللي هي قلنا length اللي هي الطول، وعندنا زاد ال len في ال liste اللي هي تخرج لك قديش فما من élément في ال liste، مش كيما في string تخرج لك قديش فما من حرف. متفاهمين؟ Donc ال len نتاع ال liste نتاعنا 6. كيفاش حسب 6؟ 1، 2، 3، 4، 5، 6. باهي، ال type نتاع ال liste liste. فما حاجة نحب نحكي عليها واللي هي ال indexing. نجي انا لهنا، شنو هي ال indexing؟ En fait انا كي نحب élément معين من ال liste اش نعمل؟ Par exemple انا نحب chemistry، باش نجي نعمل liste chemistry باش نشوف نمروها، نحل زوز معقفات معقفين ونختار liste 1، 2. Donc ال position 2. نتصور برشا منكم باش يقولوا 2 هكا ولا، اما خرج لي 100. عليه زعما؟ خاطر en fait مانيش نحسبو بال maths العادي. في ال programmation كيما قلنا ديما رانا نبداو نحسبو من 0. Donc 0، 1، 2، 3، 4، 5. باهي، donc هذه هي ال position نتاعها 1. حاجة واحدة نحب نوضحها هوني، صحيح نبداو نحسبو 0، 1، 2، 3، 4، 5، أما فما عباد تغلط كي تسمعني توا ان يقول لك هاو آخر élément 5، شبيه طول liste 6؟ ليه عاد ما يجيش هكا ولا؟ نحنا هوني حسبنا قداش فما من élément، مش كيما جبدنا élément. Donc ان شاء الله تكون واضحة الحكاية هذه. Donc chemistry هي 1. Par exemple انا نحب نوري éléments معينين، نجم tout simplement نقول له نجم نعطيه منين يبدا ومنين يوفى، فهمت؟ Donc نعمل هكا 0، نعمل deux points، انا نحب par exemple نقف في 200، donc نحط له 4، وقف لي في 200، خرج لي 4 éléments. علاش ما خرجليش 300؟ خاطر انا قلت له منين يبدا وين يقف، على خاطر réellement هوني ما يقفش في اخر élément، هو يقف في اخر élément moins 1. معناها كي نعطيه من 0 لل4 باش يخرج لي هو من 0 ل3، ال4 مش باش يخرجهولي. باهي، النجم كيف كيف 0 نستغنى عليها، نقول له ابدا من الاول حتى لل4 باش يخرج لي نفس ال résultat، فهمت؟ نحب نقول له ابدا لي من 0 للاخر، bon مش من 0 للاخر، نقول له ابدا لي من 2 للاخر. نعمل هكا، نحب مثال من 2 الزوز هذوكم 100، 200، 300، هذا يتسمى ال index. ان شاء الله يكون واضح. باهي. توا عندنا ال fonction append. Append اش تعمل هي؟ En fait, append معناها tout simplement باش نزيدو élément لل liste. L'élément اللي باش يزيد ال liste زعما منين باش يتزيد؟ باش يتزيد من الاخر. Donc هنا ال syntaxe هو list.append والحاجه اللي باش نزيدها. تقول لي شنيا ال append هاي؟ نقول لك هي built-in function كيما حكينا عليها. نجي نعمل كي list.append John بالا، هذه خليها على جنب تو نحكي عليها. خلينا نشوفوا ال output نتاع list تزيدت ولا. Donc ال output نتاع list تاعنا هاي تزيدت، كانت 204. باهي، تو انا كان نحب نزيد deux éléments فرد وقت، تقول لي انا هاي ما نحبش نقعد نكتب باللوسترا معناها، فهمت؟ تجي تعمل هكا، تجي تزيد هكا، كي تزيد هكا réellement انت باش تزيد liste. تو ولات عندنا nested list، تسمى liste في وسط liste. تو نشوفوا كيفاش نزيدو des éléments متفرقين. باهي، هوني ال indexing كنت نحكي عليه، فهمت؟ هوني عندي ال fonction insert. ساعات انا ما نحبش نحط l'élément تاعي في اخر liste، نحب نحطه في بلاصه معينه. شنو نجي نعمل؟ نجي نختار البلاصه اللي باش نحط فيها l'élément تاعي. Donc شنو باش نعمل؟ عندنا انا نحب نحطه في ال position 2. Donc شي يصير؟ عندنا 0 1 2. Donc نشوفوا l'élément تاعنا خذا ال position 2 ودز الباقي، فهمت؟ على خاطر كانت 300 هي ال position 2. كيف كيف. Bon، قبيله شفنا كيفاش باش نعملوا كي عملنا append قاعده تزيد في liste. Donc باش نجيو كيفاش نتفاداو الشيء هذا؟ باش نتفاداو الشيء هذا نستعملو extend. جربنا الشيء هذا على حاجات numériques، donc ما عليناش، فهمت؟ Donc ال extend method، ال extend method كيفاش هذا؟ انا عندي liste 1 2 3 4 5 6، عملت list.extend 8 و9. نجي نشوف ال output نتاعي تو. شو متفاهمين؟ Donc انا بالرغم اني زدت sous forme تاع liste، تزيد لي كل élément وحده. Donc هذه extend اش تعمل. Par contre كان استعملت append راهي تزادت لي كيما هي. باهي، فما des opérations معينين نجمو نستعملوهم على les listes. Par exemple انا نحب نحسب ال somme تاع les éléments الموجودين في liste نتاع ارقام، donc نستعمل sum liste. Sum كيف كيف built-in function. باهي، انا نجم نعمل opération، نحب نعاود ال liste، نجم نعمل liste fois 2 باش تكتب لي liste مرتين، liste fois 3 fois 4 ونحن ماشيين. عندنا ال pop method. Pop method تنحي كيف كيف اخر élément من ال liste. Donc كي نعمل list.pop باش نحي لي وترجعه لك، ها وترجع لك l'élément شنيا. Donc رجعت لنا راني نحيت الخمسة، خاطر réellement الخمسة اخر élément. Donc هكايا كيف كيف نجم نحط ال position نتاع الحاجة اللي نحب نحاها. حطينا position 0، donc انا هوني نحيت الواحد ورجعت لي واحد، فهمت؟ Donc ال liste نتاعي قعدت فيها 2 3 و4. باهي، عندنا ال count. ال count هذيا تحسب قديش فما من عدد معين، قديش من مرة تعاود، معناها تاخو عدد معين وتشوفوا قديش من مرة تعاود. انا جيت هوني عندي ال liste نتاعي 1 1 2 3 4 5، عملت list.count 1، هو مشيت حسبت لي الواحد قداش من مرة تعاود، رجعت لي 2. ال length كما قلنا تحسب طول ال liste. ال index، ال index هذا ايش تعمل؟ En fait ال index ترجع لك اول occurrence. ال index كيفاش ال syntaxe نتاعها؟ شو حاجه نسنسو بها روحنا، ديما نقراو ال documentation تاع ال fonction، فما حتى مشكل. باش حليت ال documentation، shift تعمل tab والا تلوج عليها في الجوجل. ال index قال لك تاخذ، قال لك تاخذ ال valeur اللي تحب تشوف اول مره تعاودت فيها وعندها. خلينا نجربوا ساعه، نبداو واحده واحده. استنى برك خلينا ن exécuter، خاطرني فسخت الواحد قبيله، فهمت؟ وما exécutيتش ال lien هذا، de façon الواحد ما رجعتش به. Donc قالك اول مره تعاودت فيها الواحد، معناها اول مره الواحد في ال position 0 ومن بعد تعاودت في des positions اخرين، donc 0. به، عندنا حاجه اخرى في ال fonction تاعنا، قالك وين start منين تبدا و stop وين توفى. Donc انا نجم ندخلو منين تبدالي ومنين توفى. نجي نقول له انا هكا ابدالي من 1 وفالي في 4، يقول لي راهي اول واحد تعاودت من position 1. واضح؟ معناها مشي يشوف في الليستة كاملة الواحد قداش من مرة تعاودت، تلقاها متعاودة، فهمت؟ اما اول واحد عرضته هي الواحد هذي. كي نعطيه هنا par exemple حاجة ما تعاودتش نجربو، فهمت؟ قال لي الواحد راهو مش موجود في ال liste. نعطيه حاجة متعاودة مرة برك، يقول لي راهي تعاودت في ال position 2 او ال occurrence فيها كما قلنا، يشوفها اول مرة كتبت فيه ومن بعد كان تعاودت ما يهموش. باهي، عندنا كيف كيف ال min خرج لك ال minimum اللي موجود في الليستة، ال max خرج لك ال maximum الموجود في ال liste. وهذه كانت les séries نتاع les listes، ان شاء الله كانت واضحة. كالعادة نوصيكم قولوا لي رايكم في التعليقات كان تحبوا نشوفوا حاجة اخرى، كان فما اسئلة pourquoi pas، فهمت؟ ما تنساوش j'aime commentaire فعلوا الجرس باش يجيكم جديد. وباهي باهي راهو كي تشجعوني انا نزيد نخرج contenu كل يوم ان شاء الله. وان شاء الله عجبكم الفيديو وان شاء الله تكونوا استفدتوا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.